لكن في المجمل ما زال لب النظام الذكوري سائدا، بل أصبح أكثر توغلا. لكن هناك على سبيل المثال سفيرة سعودية لدى الولايات المتحدة. هذا صحيح، لكن في نفس الوقت انظر لما حدث في السعودية مع لجين وغيرها. زج بهم في السجون لمطالبتهن بهذه الإصلاحات، زج بهن في السجون لمطالبتهن بسفيرة سعودية، زج بهن في السجون لمطالبتهن بتمكين المرأة من العمل السياسي. السبب وراء شكوكنا حيال جدية هذه الإصلاحات هو السياق العام المحيط بها.